الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفل المبجل والأساتذة الكرام وحضرات الحكم وزملاء الأعزة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إني أريد أن أبدي أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول سيرة النبي العربي الذي يذكره الشاعر العربي بهذه الألفاظ العطرة: ولد الهدى فالكائنات ضياء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. يا إخواني الكرام، إن العرب في القرن السادس المسيحي كانوا في متاهات بعيدة وجهالات عميقة سائدة، وكانت الإنسانية تتيه في بوادي الضلالة والظلامة، إنها تظل ضلالا بعيدا. وكانت الخمر والقمار مباهاة ومفاخرة لها، وكانت البنات عارا عظيما لها، وكانت الحرب والقتال أكبر شغل لها، وكان الرباط الخلقي وأركانه الوتيدة تزلزلت تزلزلا شديدا، وكانت الوثنية والصنمية وصلت إلى الدناءة والسخافة. فالكعبة المقدسة التي بناها إبراهيم عليه الصلاة والسلام مملوءة بالأصنام والأوثان، بل إنها كانت أكبر مركز للوثنية الدنيسة الرذيلة الخسيسة، وكانت سخافتها وسفاهتها وحماقتها وصلت إلى النهاية، فإنها تصور وتمثل الأصنام من الحلويات والسويقات، فتعقد لها الاحترام وتطوف بها وتخضع لها، فإذا جاءت هضمتها وقاحة وجهالة. وكانت الضلالة والجهالة تراكمت وتكدست إلى الحد الذي صوره القرآن، حتى إذا أخرج يده لم يكد يراها. يا أزهار المسلمين المحمدية، في هذه الأحوال الآسفة الكئيبة طلعت الشمس المضيئة من أفق تهامة التي بددت تلك الظلمات من الكفر والشرك، والتي تنورت بها تلك المصابيح التي تخبو وتخمد في هذه الأحوال الخرجة الضيقة. إنه برز من سنيات الوداع البدر المنير الذي نور الإنسانية التي تتأرجج سفينتها في الأمواج المتلاطمة من البغي والفساد. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا أزهار المسلمين المحمدية، هذا هو النبي المبعوث الذي غير مجرى التاريخ وقلب التيار الجاهلي الجارفة. هذا هو الهادي الذي غير أبا بكر، هذا هو الهادي الذي بدل ابن خطاب رضي الله تعالى عنه، هذا هو المهتاد الذي ألف القلوب فأصبحت بنعمته إخوانا. يا أزهار الجامعة،
إن رسول الرحمة قد مضى سبيله وقضى أجله المختوم، لكن تعليمه البيضاء وشريعته الغراء والضاء تبقى وتحيا إلى ما دامت السماوات والأرض. فيجب علينا أن نتخذ هذه الأسوة المحمدية في حياتنا كلها، فنكون من المتقين الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وأكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.